العهدة الرابعة لفخامة رئيس الجمهورية السيد عبد العزيز. اسكت علينا شوية، سمعونا شوية، سمعوا بعضنا بعض، من بعد نديروا فشطة معكم.